هذه غسالة سامسونج أوتوماتيكية، وهي من طراز WA12U7. بها مشكلة، وأن الماء لا يخرج من مصدر الماء هنا. نقوم نجرب مثلا هذا الوضعية. الآن من المفترض أن يخرج الماء، لكن لا يوجد ماء يخرج. لذلك سنطفئ الجهاز ونقوم بفحص الصمام الكهربائي الخاص من هنا من الخلف. أول شيء نقوم بإزالة خرطوم الماء، نقوم بغلق الحنفية، ثم نقوم بإزالة خرطوم الماء. وهنا في الخلف يوجد برغي واحد وبرغي آخر 2. بعد إزالة البرغيان نقوم برفع الغطاء هكذا. هذا الغطاء نرفعه بهذه الطريقة. هذا هو الصمام، يدخل الماء من هنا، صمام كهربائي. هذا هو الملف، يتمغنط ويفتح الجزء الميكانيكي ويسمح بالماء بالعبور والمرور إلى داخل الغسالة. نجرب الآن. أرجو أخذ الحيطة والحذر، لأن هذه الأجزاء كلها تعمل على 220 فولت كهربائي. الآن نجرب مرة أخرى. نشغل عندما نضغط البدء هنا نرى، عندما أضع يدي هنا أرى نوع من الاهتزاز. هذا يعني بأن الملف هذا يعمل، ولكن هناك خلل بالجزء الميكانيكي بهذا الصمام، لذلك سنقوم باستبدال هذا الصمام بآخر جديد. أولا بعد غلق الجهاز بإطفاء الجهاز ننزع هذا الكابل، ونقوم بفك هذا البرغي. هكذا، ثم نرفع الصمام من محله بهذه الطريقة. هذا هو الصمام التالف. هذا هو صمام آخر جديد نركبه في المحل الخاص به. هكذا. ثم نربط البرغي. نوصل الكابل الكهربائي. والآن سنجرب تشغيل. ها هو الماء يتدفق. وانتهت المشكلة.